يا مساء الفل والنور والهنا والسرور على عيون اللي بيشوفونا في كل مكان. النهارده حلقه جديده هنتكلم فيها عن تاني فيلم من افلام العيد، فيلم الغساله. بس قبل ما ندخل في تفاصيل الفيلم تنسوش تعملوا لايكات لصفحات القناه على الفيسبوك وانستجرام وتويتر. اما لو عجبكم الفيديو اوعى تنسى عندك اللايكات تدوس عليها من هنا والشير جنبها من هنا. اما لو كنت حضرتك بتشرفني لاول مره فارجوك لا تحرمنا من السبسكرايب من هنا، وبعد السبسكرايب هتدوس على الجرس اللي جنبه ده عشان تجيلك كل الحاجات الجديده. وعندكم بقى الكومنتات تحت يعني عيشوا فيها براحتكم. خش برجلك اليمين. الفيلم اللي هنتكلم عنه النهارده بطولة أحمد حاتم وهنا الزاهد ومحمود حميدة وأحمد فتحي ومحمد سلام وطاهر أبو ليلى ومجموعة كبيرة من النجوم، وهو من تأليف عادل صليب وإخراج عصام عبد الحميد. وزي ما قريت مش عارف المعلومة صح ولا لأ، هي التجربة الأولى للمؤلف والمخرج. اللي حصل إيه؟ عشان ما حدش يقول يعني إن ده اللي تم في وقت التخطيط، لكن هو توقع شخصي من العبد لله. بعد نجاح قصة حب الفيلم اللي أحمد حاتم وهنا الزاهد أعادوا فيه اكتشاف نفسهم، يمكن أنا عملت فيديو وكلمت فيه عن الفيلم وقلت فيه ان هم فاجئونا وفاجئوا الناس كلها بان هم بيرجعونا تاني بقى لزمن الافلام الرومانسيه الجميله. تقريبا كده بعد حاله النجاح دي اجتمع المسؤولين عن الفيلم او صناع الفيلم يعني، وقرروا ان هم يعملوا تجربه جديده يستغلوا بيها نجاح هنا واحمد في فيلم قصه حب. فقال لك نعمل ايه؟ طبعا مش هنعمل رومانسي وبلاش نعمل يعني الكوميديا اللي هي الفجه. فقال لك تعالى نعمل حاجه جديده. ايه الحاجه الجديده؟ ندور ندعبس لحد ما وصل للقرار ان احنا هنعمل حاجه خيال علمي فانتازي مضروب في كوميديا. طبعا عشان ما يبقاش احمد وهنا لوحدهم زي ما الناس قالت لك ايه، اصل قصه حب ما كانش فيه ناس كتير نجوم يعني، فالموضوع كان برضو واسع عليهم شويه. فتم الاستعانه بعنصري الخبره محمود حميده وشيرين رضا، وطبعا تم الاستعانه بعدد من الكوميديانات اللي هم يعني من نجوم الكوميديا في الوقت الحالي زي محمد سلام واحمد فتحي، ومعاهم الجميل العسول طاهر ابو ليلى. لكن طبعا يا ساده يا كرام مش دايما تخطيط الانسان او القاعده بتطلع وقت التنفيذ صح. تقريبا كده لما جه الناس تقوم بقى من على الترابيزه وتتخلى عن الاحلام وتبدا تحولها الى واقع، الموضوع وسع وفرطح منهم. فلقينا كم كبير جدا من العيوب اللي في الفيلم، اللي لو كانوا اتغاضوا عنها او ركزوا فيها شويه الفيلم ده يمكن كان راح في منطقه تانية خالص. من اهم العيوب اللي كانت في الفيلم عيوب الكتابه، السيناريو. يعني اولا الفيلم بيبدا بشكل جد جدا وبعد كده تبدا تلاقي الموضوع قلب بقى الى هلس، يعني بيوصل الى مرحله الهلس. فانت ممكن تقول الناس يعني هنا بتاخدنا بقى ايه من السخن للساقع، بتتعامل معانا بطريقه البسطره. لا وماشي ممكن تقبل الفرضيه دي، لكن الفكره ان هتلاقيه فجاه بدا ياخدك بقى في شوارع جانبيه وحارات وتفاصيل وخطوط كتير، لدرجه ان انت اصلا هتلاقي نفسك قاعد تايه وما انتش فاهم مين بقى مع مين ومين بقى ضد مين ومين اللي بيحب مين ومين اللي بيعمل ايه. وطبعا القصه كلها بتدور حوالين الرجوع للماضي عن طريق غساله كده اللي هي آلة زمنيه يعني مجسده في شكل الغساله، بيرجع البطل من خلالها للماضي عشان يصلح غلطه ما. من هنا بتحصل مجموعه من المفارقات الكوميديه. الشخصيات كمان في الفيلم لما تيجي تركز فيها وتحللها هتلاقيها شخصيات مش واخده حقها، مش متخدم عليها، شخصيات مسلوقه. وعشان كده هتلاقي بيحصل فيها تحولات، هي تحولات جذريه ومهمه جدا لكنها تحولات بلا اي منطق وبلا اي داعي. زي البطل الملتزم اللي فجاه تلاقيه بيضرب بانجو. فيعني قول لي ايه المنطق ان بطل مثلا يضرب بانجو؟ ممكن تقول لي بيجرب، ممكن تقول لي شاب بقى وطش شباب، لكن المشكله ان ده بيحصل من غير ما حد يمهد له، من غير ما تقول لي ان ده حصل ان هو راح يشرب بانجو عشان كذا. السيناريو ما ينفعش يتعامل مع الشخصيات بطريقه قدريه باللي هو جت كده وخلاص. يعني هو واحد صاحي من النوم قال لك خلاص اروح اضرب بانجو واتكل على الله. فعشان كده بقول ان الشخصيات لو كانت اتقلت شويه يعني او تم الاهتمام بيها شويه يمكن كان الموضوع ساعد الممثلين على ان هم يأدوا بشكل افضل من اللي شفناه في الفيلم. وطبعا بما ان الشخصيات مرسومه يعني هلهلي ونص كم زي ما انا قلت، الاداء كان متوقع ان هو يطلع نص لبه، وتحديدا هنا الزاهد واحمد حاتم اللي اعتقد ان هم
لازم يقفوا مع نفسهم بعد الفيلم ده ويعيدوا حساباتهم. يعني احنا في قصة حب قلنا احنا بقى عندنا اكتشاف جديد ومواهب جديدة عرفناها في هنا واحمد، فينفع يتوظفوا في حاجات تانية، لكن الفكرة واضح كده ان هما الاثنين حبوا يجازفوا قوي، يروحوا من اقصى اليمين لاقصى اليسار، فالموضوع ما كانش ظابط معاهم. فيعني احنا بنشوفهم كمان في الفيلم هنا في الغسالة، بتشوف اداء اوفر من احمد وهنا ما تفهملوش مبرر. يعني انتوا افضل من كده ومواهبكم افضل من كده، ايه الداعي ان انتوا توصلوا او تطلعوا بالاداء للمرحله دي؟ هل الفكره ان انتوا تضحكوا وتبقوا كوميديانات زي الكوميديانات اللي موجودين؟ وبمناسبه الكوميديا برضو عايز اقول لك ان واحد زي احمد فتحي هو في اسوأ حالاته في هذا الفيلم، بينما محمد سلام اللي احنا كنا بنقول بقى كفايه محمد اطلع من الشخصيه اللي انت زنقت نفسك فيها في الكبير والكاركتر المشابه ليها دي، اطلع من الشخصيه دي وروح لمناطق تانية. محمد سلام بدأ فعلا يغير من الكاركتر ده بقى وينسف الكاركتر ده ويبدأ يشتغل على نفسه من جديد. ويمكن في الفيلم ده هنتفاجئ انه من افضل، مش من افضل الكوميديانات، لا من افضل الممثلين في الفيلم، مع الكبير والمخضرم طبعا محمود حميدة، اللي هو صعب يعمل دور واقع، يعني صعب تلاقيه له دور تقول لا والله يعني ما كانش فيه قد كده. لا محمود حميدة بيعمل الدور اللي هو ما بيتكلمش حتى او بيطلع مشهد او مشهدين او من اول فيلم لاخره. محمود حميدة بيقدم اداء ممتع يجبرك على انك تقعد وتستمتع بيه من اول مشهد لاخر مشهد. نسيب السيناريو بقى ونروح للاخراج. يعني وبرضه حد ممكن يقول لي ما الفيلم فيه مشاكل اخراجيه عشان الراجل بيجرب لاول مره، على عيني وعلى راسي، ويحسب له ان هو واخد الفيلم في منطقه ما فيش حد كتير دايسها، في منطقه الخيال العلمي والفانتازي والكلام ده، احنا مش هارسين الحاجات دي كتيره في مصر فيحسب. لكن الفكره يعني الاعمال لا تقيم بالنوايا، والنوايا الحسنه لا تصنع فيلم جيد. يعني مش عشان انت نيتك كانت حلوه وعايز تعمل حاجه جديده ده يطلع فيلم حلو، بالعكس انت لازم تبقى قاعد ومخطط كويس جدا جدا. فعشان كده انا عايز اسال عصام عبد الحميد، ايه الكادرات الغريبه المريبه الغير مفهومه اللي كانت في الفيلم؟ زوايا وحاجات ما تفهم لهاش اي منطق ولا اي مبرر. يمكن لو حطيت الكاميرا هو جايبها من هنا، لو حطيتها الناحيه الثانيه برضه هتحس ان مفيش اي فرق. من المشاكل كمان اللي وقع فيها وما قدرش يعالجها بشكل كبير هي مشكله الايقاع. يعني ما قدرش يحافظ على ايقاع متوازن للفيلم، ايقاع يخلي انا ودني وعينيا طول ما انا قاعد عمال اطلع وانزل مش سامع بس نغمه ماشيه عامله كده او مشاهد ماشيه عامله كده، لازم ابقى انا قاعد رايح جاي معاك عشان لا عينيا تزهق ولا وداني تزهق. والمشكله الاكبر ان انت عندك النص الثاني من الفيلم اللي هو المفروض بقى بيدور في اجواء التسعينات، عندك ديكور حلو معبر عن المرحله، عندك ملابس حلوه جدا، عندك شغل تحس ان انت بتشوف فيلم تاني غير الفيلم الاولاني. طب يا اخوانا ما انتوا صناع النص الثاني، انتوا نفسكم بتوع النص الاولاني، ايه اللي خلاكم تركزوا في النص الثاني وتقدموه حلو كده وتخلوا النص الاولاني الموضوع اي كلام ويلا يعني نعدي النص ده على ما نروح النص الثاني يبقى ربنا يفرجها. برضه هتلاقي في الفيلم مجموعة مشاهد يعني ملهاش معنى وملهاش لازمة. حد يقول لي تتقاس منين دي إذا كان ليها معنى أو ملهاش لازمة؟ شيلها. يعني كإنسان بسيط خالص ولا ناقد ولا بتاع ولا متخصص، عايز تعرف المشهد مؤثر ولا مش مؤثر أو العنصر الفني نفسه المستخدم في الفيلم مؤثر ولا مش مؤثر، شيله من الفيلم وشوف الفيلم يختل ولا ما يختلش. فأنت عندك مجموعة مشاهد هي محطوطة عشان تضحك بس، أنت لو شلت المشاهد دي من الفيلم هتلاقيها ملهاش أي معنى. طب تقول لي ما تخليها ما يمكن تضحك، أقول لك أصلا إن المشاهد دي ساعدت في ان حاله الملل. وبالمناسبه يعني انا بقول برضه عشان الناس اللي عايزه تروح او الناس اللي مهيئه نفسها انها تروح تتفرج على الفيلم، لو حد قال لك وانت رايح خد بالك الفيلم ممل في بعض المناطق وممكن تحس بالملل وممكن تقوم تخرج من السينما، ما تستغربش وصدقه. يعني انت هتشوف نجوم حلوين على البوستر وكوميديانات وتقول لا ده اكيد هتبقى وجبه لطيفه خفيفه وانا هبقى قاعد مستمتع بيها، ووقت الفيلم كمان مش طويل فيعني مش هبقى قاعد متقدر. لكن صدقني في بعض المناطق في الفيلم فيها كم ملل يعني مش عارف انت شخصيا تقدر تستحمله ولا لا. في ناس ما استحملتوش، فكل واحد بقى وقدراته ولا يكلف الله نفسا الا وسعها.